يلا يا ميزو. طب انا مش هطلع كده يا استاذ. صح ده ده شويه لا كله ينزل هنا يا جماعه، كله ينزل، كله ينزل. سلاديه سلاديه يا سلاديه. ارجع ارجع امسك ده كده. يلا لايف يا جماعه، احنا لايف. لا وعيدك عيدك. طب انا مش هنبان معاكم. Oh.
يلا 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 خش يا مرزوق. يلا يا عزت حسن حسن يلا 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 يلا